في الحلقة الأولى شفنا مع بعضنا شنو هي l'assurance auto et ses formules، واللي ما تفرجش ينجم يعاود les vidéos في ال page نتاعنا. اليوم باش نشوفوا مع بعضنا شنو هما les avantages de l'assurance. مروان فتوح، conseiller client chez Assurances Biatss. واحد فينا نجم يتسال شنو هما les avantages de l'assurance. باهي، كي لا قدر الله تتضرب لك كرهبتك ولا تلقاها en panne وما تنجمش تخدمها، باش تلقى ce qu'on appelle garantie assistance remorquage. C'est un service يوفر لك remorquage 24 sur 24 et 7 jours sur 7 باش يديبانيك ويهز لك كرهبتك. مش هذا بركه، وينجم زاد يوصلك انت واللي راكبين معاك للدار. في حالة كرهبتك لازمها ايامات باش تتصلح، شركة التأمين اللي أنا فيها توفر لك une voiture de remplacement باش تديباني بها روحك وما تتعطلش مصالحك لين تتصلح كرهبتك. مش هذا كهو، كي تبدا عامل formule dommages collisions والا tous risques نجم تسترجع فلوسك في ظرف 3 ايام. كي يبدا الحادث والا sinistre تكلف اقل من 2 ملايين تصليح. وما تنساوش باش تردوا بالكم في الكياس، هذيك اهم حاجه.